أجلد النائب السابق خالد شخير. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله على اللي يتقي عقب ما بات وعيب الضمان الرئيس عقب ارتفاعه، وأنا أقول اضرب على الشاهد اللي صرت معنا. اللي قال هذا الخطاب يمثلني، هذا ما فيه تعدي على صاحب السمو، لذلك راح اعيده واكرره واتمنى من اكبر سلطه اللي تطبق على مسلم هي تطبق علينا. صاحب السمو، لا خير فينا ان لم نقلها ولا خير فيكم ان لم تسمعوها. اليوم يا صاحب السمو الكويت تمر بأسوأ مراحلها، ولا عندنا اليوم مجال لرفاهية المجاملة. يا صاحب السمو لن نسمح لك باسم الأمة والشعب أن تمارس الحكم الفردي. يا صاحب السمو إن بعض مستشارينك لهم مصالح تجارية، وبعضهم في قلوبهم حقد دفين على الشعب والديمقراطية، فلا تجعل سلطاتك وأنت أمير ممرا لمصالحهم واحقادهم. يا صاحب السمو اختارك مجلس الامه وعينك اميرا، ولم يعينك ابوك وليا للعهد، ولم يعينك اخوك وليا للعهد. اختارك الشعب راضيا اميرا للبلاد، فهل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ يا صاحب السمو التاريخ يسجل، فماذا تريد أن يكتب التاريخ في صفحتك؟ هل تريد أن يكتب في عهد الشيخ صباح الأحمد تم حبس أصحاب الرأي؟ هل تريد أن يكتب تضرب الناس بالمقطعات؟ هل تريد أنه في عهد الشيخ صباح الأحمد نهبت الكويت وأموالها؟ هل تريد أن يكتب التاريخ في عهد صباح الأحمد أنه تم انتهاك حقوق الشعب وتغوير الدستور؟ يا صاحب السمو أنت عقب ما استلمت الإمارة وبعد مخصصاتك من 8 مليون إلى 50 مليون ما قلنا شيء تقديرا لك، فاحفظ يا سمو الأمير هذا التقدير ليس لنا وإنما للأمة. يا صاحب السمو تعرف شنو مشكلتك؟ إنك للحين إنك تعتقد إنك رئيس وزراء، واللي عقد رؤوس الأحبار يحلها.